السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أخواتي متتبعي الكرام، مرحبا بكم مرة أخرى معايا في قناة أم أنس الجزائرية. إن شاء الله يا ربي تكونوا بخير وعلى خير. أنا أولا طبعا نعتذر على الصوت لأني شوية مصابة بالزكام. الله يشافيني ويشافي كل المرضى المسلمين إن شاء الله. اليوم بغيت نتقاسم معكم وصفة كعكة أو كيكة. فيها عدة طبقات، تجي غنية جدا. فيها كيكة تشبه الجينواز، طبقة تشبه الجينواز، بعدها طبقة كريمية، بعدها قطع من الموز، وفي الأخير طبقة سميكة من الشوكولاتة لمحبي الشوكولاتة. مقاديرها بسيطة لكن فيها شوية خدمة، يعني فيها شعب طبقة. ان شاء الله اخواتي نتمنى تجربوها وتعجبكم. ما تنسونيش دائما بالدعم تاعكم باش قناتي تزيد تكبر ان شاء الله. نتمنى لكم وقت ممتع معايا وتفضلوا معايا. فهذا الحلو هذا اللي غادي نحضره مع بعض، انا استعملت زوج حبيبات بيض. قست بالكاس، يعني باش نبسط الامور للناس اللي ما عندهاش ميزان. كاس، هذا الكاس عندي يوزن 200 مليلتر. دونك زوج حبيبات بيض، زدت عليهم نص كاس سكر وشويه فانيلا، درتهم يتخلطوا في الخلاط حتى يصبح الخليط نتاعي رغوي كما راكم تشوفوا بيض، يعني اللون نتاعو اصبح فاتح. اضفت عليهم نصف كأس زيت ونصف كأس حليب، يعني هاد الكاس راني دايره فيه نص زيت وزيت كملته عمرته بالحليب، فعطاني كاس ممزوج بيناتهم. نضيفها لهذا الخليط ونخلط طبعا برفق، غير بشويه باش ما نضيعوش هذيك لاموس هذيك اللي تحصلنا عليها من خلطنا البيض مع السكر. نخلطه من الاسفل الى الاعلى طبعا، وفي الاخير طبعا نضيفوا الفرينه او الطحين. انا وزدت بهذا الكاس راكم تشوفوا ما عمرتهاش بزاف، دونك كان ناقص اصبع. دونك درت هذا الكاس، درت معاه ملعقة كبيرة من الفرفرة أو خميرة الحلويات. ولما انتهيت من الغربلة، طبعا غربلوا الطحين لأنه هذه العملية تزيد في خفة وهشاشة البسكوي اللي تحصلوا عليه. لما أتممت هذا الكاس، أضفت ملعقتين مملوءتين مليح مقبى من الفرينة أو الطحين، يعني في هاد زوج حبيبات بيض رفدت لي كاس هذا تاع 200 مليلتر مملوء جيدا، يعني خصو يكون مقبب. انا هنا بخص من داك ما عمرتاش مليح، ما ملأتاش مليح. اضفت من بعد زوج معالق تاع الفرينة حتى نتحصلوا على واحد القوام. دوك تشوفوه، هذاك هو القوام اللي نحتاجوه للبسكويت تاعنا. هنا انا شفت بلي كان خصني زوج شويه تاع الفرينه، زدت واحد زوج معالق معمرين. يعني فضلت نستعمل الكاس لانه بزاف اخوات لاموني قالوا لي علاش تستعملي الميزان وما تستعمليش الكأس. انا نقول فقط كاين بعض الوصفات ما نقدرش نستعمل فيهم الكأس، لانه نعرفوا لا باتيسري فرونسيز والغربية هي يعني ماشي كيما الطبخ غير عينك ميزانك، وانما بالجرام وبالمليلتر، يعني مقادير مضبوطة كما نقولوا. وفي بعض الاحيان ما نحتاجوش هذوك المقادير المضبوطة، احنا نقدروا نستعملوا الكاس. هذا هو الخليط اخواتي اللي تحصلت عليه. انا راح قسمته بين مولين، يعني من هذاك المول الزجاجي، واحد شويه متوسط واحد صغير. اذا كان عندك مول واحد وكبير تقدري تستعملي مول واحد، انت يا عينك ميزانك كي تحطيه في المول. ما خصش تكون طبقه غليظه بزاف باش البسكويت تاعنا ما يخرجش غليظ بزاف، ويخرجونا طبقات تقريبا متساويه فيما بعد. بعد ما فرغت الخليط في الصينيتين او الزوج هادو تاع لي غابكا، بعد ما فرغته وسويته مليح، كان انا هنا الفرن كان شاعل، شعلته على 170 درجة.
دخلتهم طبعا بعد ما سخن معايا، دخلت هاد المول ونخليهم ينضجوا. لما نشوف اللون تبدل وندخل هذاك الكوردون يخرج لي ناشف، نعرف بلي خلاص نضجت. في هاد الاحيان في هاد اثناء ما كان يطيب، دايما هاد الكلمه تهرب لي، مش عارفه علاش. قمت بتحضير الكريمه هنا لا كريم باتيسير عاديه. درت 2 حبيبات بيض، درت معهم كاس حليب، درت 2 مغارف او 2 معالق معمرين مليح نتاع لا مايزينا او نشا. هذه الملعقه الاولى، والملعقه الثانيه باسكو ما كنتش معمرتها مليح فزدت شويه. دونك هذه 2 كاس حليب، 2 حبيبات بيض، 2 معالق نتاع النشا، نصف كأس سكر، وكأس نتاع لا كريم فريش او القشدة الطرية. يعني هذه تزيد لها قوام كريمي علامة ما شاء الله. فهذه هي لا كريم باتيسير. نحطوا كل شيء فوق النار ونخلطوا مع مواصلة الخلط حتى نتحصلوا على هذا الخليط عاقد. هذه هي لا كريم باتيسير. حطيتها في الثلاجة حتى بردت لي مليح وعطاتني هذا القوام اللي راكم تشوفوا فيه. بعد ما تحصلت على هذا القوام اضفت ليه كيس من لا كريم شانتيي، غبرة الشانتيي عفوا، وخلطتهم بالخلاط مليح باش يعطوني قوام كريمي رائع. هذا اللون الاصفر غادي يصبح لون ابيض فيما بعد، راح تشوفوه. اذا ما عندكش هاد الاكياس يعني تقدري تستعملي كاس هذاك اللي عبرت به تعمريه بالبودره الشانتيي تاع الميزان. هذه هي الحلوى. بعد ما طابت معايا البسكوي خرجته، كم تشوفوا ما تفخش بزاف، ثقبته بالكوردون. وهنا راه عندي كاس حليب ساخن، اضفت ليه ملعقه كبيره مملوءه تاع شوكولاته الطلاء، لانه فيها بنه البندق يعني تعطينا بنه رائعه. اعتذر اخواتي عن الصوت، الانف تاعي راه مسدود وانا عارفه بلي يعني مزعج قليلا، لكن ما باليد الحيله كما يقولوا. خلطت مليح هذا الخليط الحليب مع الشوكولا. من بعد سقيت به هاد الحلوى. هاد الحلوى لما خرجتها خليتها تبرد، يعني ماشي مباشرة سقيتها، لأنه الحليب هو اللي سخنته. الحليب هذا اللي راني نسقي به هو اللي سخنته. نسقيو البسكويت تاعنا حتى نشوفوه تشرب. خلاص الآن راح نوجد الشوكولا اللي غادي نديرها من الفوق. الشوكولا هذه فقط خديت شوكولا تاع العلبة، تكون يعني تكون لي بنتها تكون شابه. اختاروا حاجه اللي تكون مليحه باش تعطيكم بنه شابه في الديسير. زدت لها شويه لا كريم فريش قشده طريه ودرتها دابت في الميكرووند. نتوما تقدروا تذوبوها فوق النار باش حمام مائي ماشي مشكل. تخلطوا مليح حتى تحصلوا على شوكولا يعني اللي غادي نديروها كطبقة أخيرة. أضفت لها بعد كمية قليلة من كان عندي شوية لوز مقلي، وكان عندي شوية كوكاو كذلك محمص. دششتهم يعني رحيتهم شوية خشان، وأضفتهم إلى هذا الخليط نتاع شوكولا بلا كريم فريش. هنا راكم تشوفوا بعد ما خلطت لا كريم فريش هي والشوكولا بعد ما ذوبتها، رأيت أن القوام كان مازال متماسك، فأضفت لها قليل من كريم فريش باردة وخلطت كما راكم تشوفوا في الصورة. الآن أضفت ال- اللوز كما قلت لكم الكوكاو وهذه هي الكريمة لا كريم باتيسير. بعد ما أضفت لها الكريمة شونتيي الغبرة شونتيي عفوا، لما دربتها هو اللون تاعها أصبح فاتح أبيض فاتح. هذه هي الطبقة اللي نعتمدوها، يعني الطبقة الثانية اللي تجي مباشرة فوق البسكوي اللي شربته بالحليب والشوكولا. نديرو طبقة معتبرة يعني مليحة، راح نوزعها على كل السطح. ثم بعد ذلك طبعا راح ناخذ الموز، حبات موز يكونوا طيبين مليح، ما يكونش موز يعني قاصح يعني خضر، وانما يكون طيب مليح. اختاروا حبات يكونوا طيبين مليح. من الفوق لك الاختيار. انا درت طريقتين، طريقة خليت حبة الموز قسمتها على 2 بالطول، وطريقة يعني في المول الصغير قطعت حبة الموز دوائر كما راه يبان لكم هنايا. وبعدها طبعا اضفت هذيك الشوكولا اللي وجدتها تاع الكلاصاج، اضفتها من الفوق حتى غطيت كل هذاك الموز والكريمه مبقاوش يبانوا معايا. خليتها بردت غير شويه. اذا بغيتوا
يعني الديسير تاعكم يبقى قوام وكريمي والشوكولا تبقى هكذاك سايله وكلش ما كان. علاش تدخلوها الثلاجه؟ بما انه رانا في فصل الشتاء والبروده، يعني راح تبرد الروحه. اذا بغيتو يتماسك مليح معكم هذيك الكريمه، ولما تقطعوها تعطيكم يعني طبقات باينين، دخلوها شويه في الثلاجه. لكن الاختيار، او لكم الاختيار. هذه هي وصفة اليوم، حلوة يعني. طبعا الشكل ما كانش حاجة يعني تشهي، بما انه كان ديسير فقط خفيف يعني. اذا كنتوا غادي ديروه للضيوف تقدروا من الفوق تزينوه بلا كاناش هكذاك، توجدوا كاناش وبلا بوشادو، ديروا وردات هكاك من الفوق او اشكال. المهم التزيين يبقى اختياري. انا هنا درت خفيف ظريف، لانه مع التربية وهذاك الشيء كل شيء يعني كنت نسرع كما يقولوا. اخواتي ان شاء الله نتمنى تجربوا هذه الوصفه، تجي غنيه جدا وتجي لذيذه جدا. تهلوا في رواحكم. نضرب لكم موعد ان شاء الله في الفيديو المقبل، الله اعلم يكون حلو ولا ملح. الى الملتقى. ما تنسونيش دائما من الدعم تاعكم، راني نستنى فيكم في تعاليقكم، في اشتراكاتكم. وتهلوا في رواحكم. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.